السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد دائما في الكترونيك انالوجيك. غنخدم معكم اليوم واحد ليكزيرسيس ديال واحد لا سيركوي ديال امبليفيكاتور اوبيراسيونيل في ليكزامان ديال راتراباج 2014 2015. هذا في الامبليفيكاتور اوبيراسيونيل كما كتشوفوا. هذا هو لو سيركوي. دونك هنايا كاين عندنا ليكزيرسيس. راه انا رسمت السيركوي في الورقه حيت هنايا مخربق. دونك لي كيسيون اللي مهمين هنايا غادي نقراوهم هنايا. دونك لا كيسيون ليكزيرسيس لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل اي ايديال، يعني فاش كنقولوا اي ايديال دونك راه اي بلس ايغال اي موان ايغال زيرو. La question c'est calculer quelle est la valeur de courant qui circule dans R2. يعني غادي نشوفوا هاد لا كورون اللي كتسير شحال كتساوي اللي دايزه في R2. ou la deuxième c'est calculer la fonction de transfert VS sur VE de montage en fonction des valeurs de résistance. donc مزيان. دابا هذا هو لو سيركوي ديالنا حيت رسمته هنايا باش يبان مزيان. هذا هو. دونك عندنا هنايا واحد لا كورون اللي غتدخل عندنا هنا واحد لا كورون اي غادي تجي حتى لهنا غتقسم غدوز هنا واحد اي 1 وهنا واحد اي 2. دونك وعندنا هنا دي ريزيستونس. هادي راه هاد ار هي ار راه مساويين هادو. وعندنا هنايا انتونسيون دونطري وهنايا انتونسيون دو سورتي. دونك لا كيسيون سي اول شنو هي لا كورون اللي دايزه شحال كتساوي لا كورون ديالنا اللي دايزه على هاد لا ريزيستونس ار 2. اول حاجه باش نعرفوا ليكزيرسيس ديالنا راه في لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل ايديال، يعني هنايا كتكون عندنا اي بلس اي موان وهنايا اي بلس. وهنا واشنو كنعرفوا حنا على لو امبليفيكاتور اوبيراسيونيل ايديال، يعني اي بلس كتساوي 0 اي موان ايغال 0. دونك لا كورون اللي جات لينا من هنايا تقسمت دازت واحد اي 1 هنا وداز واحد اي 2 هنايا غتجي حتى لهنايا. نورمالمون خص دوز واحد لا كورون اخرى هنايا وواحده اخرى هنايا، ولكن العلم ان عندنا اي بلس ايغال 0. دونك الكورون اللي دايزه في هاد البلاصه هادي كتساوي صفر. دونك لا كورون اللي جايه هنايا هي نفسها اللي غدوز على هاد لا ريزيستونس ار 3. وهنايا لا كورون ديال اللي غدوز لينا في هاد السيركوي راه ايغال 0 حيت عندنا هنايا اي بلس ايغال 0. دونك غادي نجاوبوا على لا كيسيون. la première question c'est تنكتبوا اي 2 ايغال 0. لا كورون اي 2 هي اللي غدوز لينا هنايا راه كتساوي صفر. دونك غادي نكتبوا لو كورون qui circule dans R2 est nul. هكا هذا هي لا ريبونس. راه شرحت لكم كيفاش. دابا غادي نجيو باش نحسبوا لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد السيركوي هادو. دونك هنايا غنخدموا غير بلي مايل الواد مايل. دونك لا بروميير مايل عندنا هي هادي، انا درتهم هنايا بلو روج. هذه لا بروميير مايل. لا دوزيام مايل غنخدم بها هي هذه، و لا تروازيام مايل هي هذه اللي فيها في او في اس. حيت انا كنقلب على لا فونكسيون دو ترانسفير، يعني لا طونسيون دو سورتي لا طونسيون دونطري. مفهوم؟ دونك اول حاجه غادي نديرو دابري مايل 1. دونك دابري مايل 1 مايل 1 اشنو عندنا في المايل 1؟ عندنا فيها في او وعندنا فيها ار 1 وعندنا فيها ار 3. دونك الكورون عقلوه مزيان. هاد اي غتجي حتى لهنا غتقسم غدوز واحد اي 1 هنا واحد اي 2 هنايا. دونك لا كورون اللي دايزه على هاد لا ريزيستونس هي نفسها اللي دايزه على هاد لا ريزيستونس. راه شرحت لكم كيفاش. هادي راه هنا راه اي ايغال 0. الكورون هنايا ما دايزش صفر. دونك يعني نفس لا كورون اللي غدوز هنا. دونك عندنا هنايا في او ايغال بارتير د الواد مايل هي ار 1 fois I2 plus R3 هي هادي R3 fois I2 لا ميم كورون اللي دايز هنايا عندنا R3 fois I2. دونك implique I2 facteur de R1 plus R3 égale à VE. تلهنا مزيان. هذه هي لا مايل 1. دونك هنايا غادي نجبدو منها I2 égale هي VE sur R1 plus R3. هادي لا مايل pour la مايل 1. دابا غادي نشوفو pour la مايل 2. d'après مايل 2 لا دوزيام مايل اللي هي هادي. لا دوزيام مايل هي هادي كما كتشوفو فيها VS فيها هاد R فيها R2 وفيها R3 مزيان. فيها في اس ار و ار 2 هي هاد لا مايل. دونك اش غادي نديرو هنايا في اس
في اس غاديه مع لا مايل دونك غتولي بلس يعني في اس مزيان زائد بالنسبه لهادي راه الطونسيون ديالها هكا حيت جاي الكورون هكا دونك يعني غادا مع لا مايل دونك زائد ار. شنو هي الكورون اللي غتجي هنايا؟ غتجي هي اي ا نفس الكورون اللي غتجي هنا اللي جايه هنا اللي غدوز على هنايا حيت هنا حتى هي الكورون هنا صفر والكورون هنا زيرو دونك يعني اي ا مزيان. وهنايا الى جينا لهنايا ار 2 فوا اي 2 يعني اي 2 زيرو دونك هادي غتمشي ما غتبقاش عندنا هاد لا ريزيستانس دونك غتبقى لنا هنايا ار 3. ما تنساوش الكورون جاي هكا دونك الطونسيون يعني راه العكس ديال لا مايل دونك غتولي عندنا ناقص ار 3 فوا اي ا فوا اي 2 ديال لا كورون اللي داز دونك ايكال زيرو. دونك علاش غنقلبوا هنايا غادي نخرجوا في اس دونك في اس اش كتساوي عندنا هنايا هي ار 3 فوا اي 2 موان ار فوا اي 1. عقلوا على هاد ليكسبرسيون غنحتاجوه من بعد. دونك غادي نجيو دابا لا مايل 3 دابخي مايل 3. لا مايل 3 شنو فيها؟ هي هادي هي هاد لا مايل كلها هي هاد لا مايل كلها فيها في او فيها هاد ار فيها ار وفيها في اس هي هادي كلها. دونك هادي راه نفسها هادي حيتاش ما قالتش لينا بلي هادي ديفيرونت هادي دونك هادي ايكال هادي دونك نفس لا ريزيستانس والكورون اللي دايز عندنا هنايا هو اي 1 نفسه دونك غادي نحطوا لا مايل عادي. دونك عندنا دابخي مايل 3 عندنا في او هكا في او ايكال ار فوا اي 1 زائد ار فوا اي 1 بلس في اس. هذه هي لا مايل دونك هذه اش كتساوي لينا جوج ار فوا اي 1 بلس في اس. علاش كنقلب انا فونكسيون دو ترانسفير هي في اس سور في او دونك هذه فاش غادي نعوض يعني غادي نمشي نجبد ديك في او ديالي اي 1 ديالي اللي لقيت وغنعوضها حتى نخرج في اس سور في او. مزيان متفقين معايا؟ دونك دابا غادي نبداو هنايا غنخرجوا هنايا بعدا اي 1 هنايا فاش غادي نخرجوا في اس سور في او دونك غتعطينا في او موان في اس ايكال 2 ار فوا اي 1. متفقين معايا؟ دونك هنايا عندنا اي 1 ايكال هي في او موان في اس سور 2 ار حتى لهنا مزيان. دونك هذه هي اي 1 ديالنا. دونك دابا غادي نرجعوا لفي اس اللي لقينا هنايا هذه لقينا اي 1 لقينا اي 2 غادي نجيو نعوضوها هنايا سامبلومون. دونك في اس ايكال ار 3 اي 2 شنو هي شحال لقينا في اي 2 قبيله هي هذه لا بروميير مايل هي في او سور ار 1 بلس ار 3 هي في او سور ار 1 بلس ار 3 مزيان. دونك ناقص ار فوا اي 1 اي 1 هي هذه اللي لقينا هي في او موان في اس سور 2 ار. دونك هنا بقى لينا غير الحساب يعني غير الحساب ديال الرياضيات تنخرجوا هاد في اس سور في او دونك هادي غتخرج لنا مع هادي ما تبقاش لينا. دونك غادي نديرو في اس ايكال ار 3 سور ار 1 بلس ار 3 مزيان فوا في او موان في او موان في اس سور 2 مزيان. دونك غنقسمو هادو هنايا باش نعملو بلي في او ولي في اس بوحدهم. دونك في اس ايكال ار 3 سور ار 1 بلس ار 3 فوا في او ناقص في او على 2 ناقص مع ناقص تولي زائد في اس على جوج. دونك مزيان غنردو لي في اس بوحدهم للطرف الاخر ونردو لي في او للطرف الاخر بوحدهم. دونك امبليك في اس فاكتور دو 1 هنايا غنردو هنا تولي ناقص واحد على جوج مزيان ايكال هنايا غادي نديرو في او فاكتور هنايا ديال ار 3 سور ار 1 بلس ار 3 ناقص واحد على جوج. متفقين معايا حتى لهنا مزيان؟ دونك امبليك هنايا
واحد ناقص واحد على جوج دونك كتعطينا هي في اس سور دو. مزيان. كتساوي هي في او فاكتور دو ار 3 سور ار 1 بلس ار 3 موان 1/2. حتى لهنا مزيان. دونك حتى لهنا مزيان. دونك دابا هنايا غير المات في اس سور 2 ايكال في او. هنايا غنوحدو المقام تعطينا هي 2 فاكتور دو ار 1 بلس ار 3. هنا تعطينا هي 2 ار 3 موان هادشي كامل موان ار 1. ما تنساوش موان ندخلوه موان ار 3. مزيان. دونك جوج ار 3 ناقص ار 3 تعطينا هي ار 3. دونك تعطينا هي في اس سور 2 ايكال في او فاكتور 2 فاكتور دو ار 1 بلس ار 3. هنايا تعطينا جوج ناقص واحد هي ار 3 موان ار 1. مزيان. هاد جوج غنختزلو بها. علاش كنقلبوا حنايا كنقلبوا على في اس سور في او. دونك في اس سور في او لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا كتساوي هي ار 3 موان ار 1 سور ار 1 بلس ار 3. هذا هو ليكزارسيس ديالنا اللي فيه دو كيسيون لا كورون و لا فونكسيون دو ترانسفير. راه هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا لا كيسيون اللي جاوبنا. دونك هذا هو ليكزارسيس ديال الراتراباج ديال الكترونيك انالوجيك 2014 2015. مهم نتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس. راه درت فيديو شويه قصير زعما غير باش يكون فيه غير التمرين باش ما يجيش ممل. دونك بون كوراج. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. ديما خليو لي كومونتير خليو لي زابوني تابوناو في لاشين وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد. وبون كوراج. تسناو فيديوهات الجايين ان شاء الله.